جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. بس إنه يكون في خطر على حياتك ما بقدر أتحمل هالشي. ماما الشرطة موجودة من شان هيك. بس قديش في عالم تقدر الشرطة تحميهم؟ وكمان ديش بندي ضابط صادق وأمين، كيف منقدر نعرف قديش عنده أعداء يعني؟ وانت هلأ صرت صهره، يعني كتير ممكن ينتقموا منه عن طريقك. شوفي أمي، ما في شي رح يصير علي ولا شي أبداً. إيه؟ ليش عم تتصل؟ ناطرتك؟ لا، بس أنا وياها اليوم رح نلتقي. أنا شو قلت لك هلأ؟ انتبه على حالك.